زلت ولا كاميك ميك؟ زلت فيك يا حبيبي وام كتير صافا الحمد لله كتيني. صافا تري بيان. بون ابارامون تو في ضيدي يا حبيبي تاسيشينا بلي ميك ميك يارش كان لي بلاكي تضسان وريفني وريغويا. انكينات مثلا مون باتريمون جو لي توجور ديكلاري. J'ai une chaîne YouTube, je l'ai déclaré, j'ai plus de 3 millions de vues, je les ai déclarés aussi. J'ai 4000 fans, je les ai déclarés aussi. Mais ce que je n'ai pas déclaré, aujourd'hui je vais le faire. J'ai un château, je vais vous faire visiter. Le château est شروقت يعني باش كي نصور خديمه كي فيان جو vous faire تسمى غاس اخم محمد علي كشكاش ثابورت لا اخاموياش قرف ذات الشم قرف ذات الشحيثه راه تشوكو الثار لكن قارن جامي دو طون واحد 15 ans شو مي راه ديك لي تكاروس ديك لا دوماج لا جي با لي كلي داين معليش. بون سي با غراف une autre fois ان شاء الله عندنا ولي كلي اون فا فو فير فيزيتي باسكو تو با رونتر اسمح تعيطوا لي جون المير